وهذا كلام. تعرف يا زينب، أنا الجمعة هذه كنت ناوية باش نحكي على ذكرى اغتيال الشهيد شكري بالعيد، الشهيد السعيد، وعلى محبته لهالبلاد وحياته ووطنيته، وعلاش مات وشنو صار فينا بعد موته. لكن طويلة الجمعة وتعبيت بالأحداث وانفجر بركان يرمي فينا بالحجر بكل وجيعة وجمر، وحسيت اللي ضحايا هالوطن مازالوا على قدام، ضحايا بكلها براءة ورحمة وسرور، نوارات تستنى فيهم البلاد وقتاش يكبروا وينجحوا وينحيوا الغمة، تستنى فيهم والديهم باش يمسحوا دموعهم على خديهم ويصبروا فيهم على الفقر والهم والحرمان، ويقولوا لهم ما يجي شيء بالساهل، يلزم تضحيوا باش توصلوا. وهام وصلوا حطب في هالبلاد اللي ولات محرقة للفقير والزوالي واللي ما عنده والي، بلاد فيها كل شيء غالي، كان بنادم ما يسوى شيء، كان مضمون يكتبوا له فيه ميت ولا حي، بلاد فيها السراق هم الأبطال الناجحين اللي ولادهم شيخة وفارحين، بلاد أحزابها سبب خرابها ومسؤوليها راعين فسادها، وهذا لا قالته لا رحمة لا سرور اللي الله يرحمهم. قالوا البرلمان الأوروبي اللي بعد السلفي والشاشية بعث لنا أحسن هدية، أما هو ما عندوش فساد وما يخبي على حد، خاصة إذا بلاد وصلت لآخر الحد، وإحنا جد الجد باش نفيقوا ونقولوا إحنا وين، شنو اللي عايشين فيه، ثورة ولا طفرة متاع منافقين وفساد. ويجي القدر الساخر في هالجمعة الصعيبة اللي يموتوا فيها زوز تلميذات محروقين، يتوفاو زوز أساتذة زادة محروقين، أما بنار باردة، زوز أساتذة راجل ومرأة بالتناصف كما حب القانون، زوز أساتذة تخدم بقلبها بربها، وهما ينضافوا للليستة اللي توالت السنة وماتوا في القسم قدام التلامذة. وهذه المعادلة اللي ربي حب يوريها لنا الجمعة هذه، في مقابل الفساد والنهبة والسرقة والنفاق فما الضحايا الأبرياء وفما الشهداء الصادقين، شهداء العلم اللي ماتوا واقفين وهما يبنيوا في شباب الوطن الحنين. شنو باش نقول في الاخر بعد ما نعزي الامهات والعائلات والاسرة التربوية اللي احنا الباقين وهما الماشيين، احنا الحجر الصوان وهما اللي ما همش مطولين، احنا الملاكه وهما حتى كرايه ما جاوش على خاطرهم مجرمين. اما باش نكمل بحاجة تبعث شوية امل اللي احنا الباقين بالحق، حاجة شفتها البارح، استفاقة الفنانين الأصليين، مش فنانين الغلبة وزازات الكباريات. شفت كليب اسمه ما همش لاهين بينا، تقولي علاش الأمل، نقولك اسمعوه توا تفهموا علاش. خاطر البلاد اللي فيها مربين قلبهم حي وضميرهم حار وفنانين حاسين بمعاناة الشعب اللي يعاني، ما تخافش عليها على خاطر صلاحها لاهين بيها. ونحب نقول الفاسدين والسراق والمغتصبين استناونا هانا جايين. هذا كلام وهذا كلام.